انا شطحت المخابرات. المخابرات شنو؟ واش تبقيتي ليا انت ميخي؟ والمخزن ما لقاش كيفاش يدير ليها، دابا مصيفطك يا سير دير الرقية القلاوي، سير داوي باش نعلم القحبه تمك تدبر على بوليسي 3000 درهم وتجيبوا ليا. شكون هذا ال commissaire؟ الدراري كي دايرين؟ لاباس؟ كلشي مزيان؟ مال هاد القرعة هذا رون العالم كله رون. كاين اللي كيقول لك راه مسكين حمق، كاين اللي كيقول لك راه كيدير هكاك باش يعطيولو اللجوء. كل واحد اش كيقول، فهمتيني؟ وانا شفت واحد ال commentaire قال لك باللي مسكين كانوا تعداو عليه، دخلوا عنده للدار شي الجيران ديالو تما، ومن بعد من تما ولات الحالة ديالو بحال هكا. لكن ما عرفتش، الدراري كيهضر مزيان، فهمتيني؟ ما كيبانش حمق. هذا واقيلا داير شي plan، باغي شي لجوء ولا شي حاجة باش يخوي هاد البلاد هادي. فين بغيت نوصل انا؟ فين حيت في الاصل انا عانيت مع المخزن، يعني انا عانيت مع هذا ال milieu اللي كنسكن فيه. راه خصكم تعرفوا انا كبرت مع ولاد الفيلات ديال عين الدياب، راه كيعرفوني ولاد الفيلات ديال عين الدياب، راه كيعرفوني مزيان ولاد الفيلات ديال بولو، ولاد وبنات. شت الدراري شنو قلت لكم؟ قال لك انا راه عانيت من المخزن وكذا، راه هزات وصطافيت من هذاك النهار ولا ما كيحملش المخزن. هذا عنده المشكل مع المخزن. المشكلة انني عانيت مع المخزن، يعني انا عشت كبرت في هذا ال milieu وكنشوف راسي عايش في واحد ال milieu اللي بنادم ضرب يديه ماشي ما ضربش يديه، يعني وانا اللي كنت نظامي عندي cursus académique كتطبق عليا سياسه يعني خدام الدولة وعلى راسهم محمد السادس وال patronat، bien sûr ال patronat وما ادراك ما ال patronat. كيبان لي الدراري راه قاري، عنده le cursus académique، عنده بزاف د الحوايج، فهمتي؟ والطريقة باش كيهضر ما كيهضرش بطريقة شي واحد حمق اللي كيهضر بها. ما كاينش شي واحد حمق في الدنيا، كاين اللي كيفكر بطريقة اللي ما كنفكروش بها حنا، حنا كنسميوه حمق، فهمتيني؟ هاد الدري ما كيبان لي لا حمق لا والو، فهمتيني؟ والله اعلم. le pouvoir ديالهم في المغرب وبا راس مالو 3000 درهم في الشهر. يلا كبر لي انت 5 نفوس وشري لهم الدار وشري لهم الطوموبيل. وانا الدراري صحابي راه كلهم انا في ال collège déjà بنادم عنده les gouttières، عنده les crosses، les gouttières. هادشي في ايامات المغرب كان بعزو، ايامات المغاربة يعني كانوا يعني stylés posés. اما دابا راه كاينه الزبل، حتى دابا بنادم 33 باغي يفرع عليا باب الدار، والمخزن ما دايرش خدمته، ومحمد السادس ما عطيناش الحق نتسلحوا بالرخصة وما الى ذلك. عطينا الحق نتسلح، كي كنشري تليفون ب2 المليون. ديش غتسلح اخويا، ريح ريح انت، ريح، وصلتي عند السلاح، شدك شي سلاح اخويا، ريح ريح. قال لك باغي الرخصة باش يتسلح، تسنح في الضمن ما عرفتش. خلينا نشوفو يكمل شنو هيقول. عطيني الحق نتسلح بالرخصه، نشري السلاح ب2 المليون، 3 المليون، فين كاين المشكل؟ وديك الساعة البوليس يديروا خدمتهم، ديك الساعه الهاجم يموت شرع، نصفى الزمن بو. جي دير يعني دير المحضر ديالك ودير la testimonie ديالك وهني ليا كري انا، وناقص جرثومة ناقص مشكل. مالنا على صداع الكر هذا؟ ما قدرش المخزن يربيهم، نربيهم حنا. والله حتى بنادم الزامل بو يشد الصف، ما كاين لا عصابات لا زبي غتجي. هذا باغي يربي عباد الله، هذا صعيب الحال ديالو. قال لك نربيوهم حنا، عطيوه الرخصة باش يتسلح. ولا كتاب يطلعوا. الدراري واش لاحظتوا واحد الحاجة؟ التلفازة لها، استنى، شنو مكتوب تما؟ ال message. Watch Dogs، زعما راه هو جاسوس، فهمتيني؟ مخليها تما متيق راسو، فهمتي؟ جاسوس المخابرات، جاسوس هذا. ولا جاسوس. المهم الدراري راه كيطلع فوق السطح، قالوا لك راه ما كيخرج من الدار، كيعيش غير في الدار، في وسط الدار، وكيطلع فوق السطح كيضرب الناس بالحجار، كيعايرهم. بزاف. شوفوا كيصور فيهم. ما فهمتش انا القصة ديال هاد الدري هذا، والله ما فهمت والو مسكين. واش طرالو شي مشكل ولا شي حاجة؟ شوف شوف كامل الفيديوهات ديالو كيكابتيهم فوق السطح. شوف. هو هذاك الحجر، واش كتسمع ليا ميخي؟ انا شطحت المخابرات. المخابرات شنو؟ واش تبقيتي ليا انت ميخي؟ والمخزن ما لقاش كيفاش يدير لها، دابا مصيفطك يا سير دير للرقيه القلاوي، سير داوي كرك القلاوي، المراه تشكات عليك. ودابا هذاك الشيء راه كتهديدات. اسمع لي يا ميخي، هادشي راه تهديدات يا ميخي، اسمع لي، تهديدات خاوية هادي يا ميخي. كيعاير فيه من فوق السطح، كيقول له هادشي راه تهديدات. هاد الدري هذا اقسم بالله العظيم فربل في حياته، ولا كيدير عليهم حمق تعيش هبل تعيش. قلت له حمق تعيش، كيدير عليهم هبل تعيش. ولا شتي شنو قلت؟ لا ماشي حمق، راه كتر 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 شي حاجة، ضرب شي حاجة قوية، فهمتي؟ سير ميخي، سير سير. انا نسميك راجل، انا ميخي، اهبط عندي ونوريك ميخي. شوف انت هو الراجل، اسمع ليه، انت هو الذكر. دابا كتهجم، دابا راه خصك تمشي للحبس، حيت خويا نقز لكم من السطح، مشى ضرب فيها 5 سنين ديال الحبس. وفيق معايا، فيق معايا، British British ولاكوست وبوما، فيق معايا، راه عندك معمل تحت داركم وعندكم معمل في القرية. فيق معايا ها ميخي، شد معايا الخط، شد معايا الخط. عندكم الجماحلات ديال الجملة في قريعه ودرتوا القهاوي والدار. ما عرفتش الدراري واش هادشي اللي كيقول للناس اللي كيتعايروا معاه من فوق السطح واش بصح ولا غير كيهضروا صافي. دابا يكون بصح الدري عنده المحلات وكذا في القريعه وكذا ديالو، اخي ربي يرزقو انت جديك لعندو. طماريس علاش كتقلب ميخي؟ وانت طير، وانت اسمع لي، فيا ما نقولك طير بزكوك، هادي راه قلت للحموشي، اسمع لي، راه قلت للحموشي والمنصوري الدخيسي، وطير بزكوك. وسير القلاوي، سير القلاوي، راه المخزن وما صور من عندي الثقل، وبقيتي ليا انت. قال له طير بزكك. تخيل معايا انت طير بزكك، طير لما فيك ما يطير بزكك الحرام. علاش كتهرس عليا الباب الدار؟ راس قلوة الكفاش، راس ديال بحال القلوة ديال شي كفاش خامجة. يلا علاش كتهرس عليا الدار يا راس القلوة د الكفات؟ راس القلوة د الكفات، فاهم انت يعني. قلت لك اولدي كنتو كتلبسوا البلغه وكتلبسوا الفوقية، سير تكفت، سير تكفت فلسطين حره حره، وضربتي النيسان وضربتي الداسيه، وتجي تكفت عليا انا. انت سيري نعلم امك الوالدين، ونعلم امك الوالدين. انت الكاسكيطه militaire ولا زبي؟ كيفاش كيفاش؟ وانت يدك في زبي، سير تكفت، وانت سير تكفت بحالك هاك نستنجى بالقحبه تما، وانت سير فلسطين حره حره، سير تحشم. هذا ما تفكش مع هذا، هو كيعاير فوق السطح وسكتو انت كي غدير تسكت؟ اي خليه يقول ما بغا وسير لشغلك وصافي، تشد معاه في الهضرة راه ما كيساليش هذا. وسير فلسطين حره حره، سير كون تحشم ينعلم امك الوالدين، وانت سير الله ينعل الحمار تاع بوك، غيوليو الدكاترة يتلاقاو مع الخماسه. وسير الحمار تاع بوك، راه حنا كنا كنخدموا مع الوزارة. قال لي ولاو الدكاترة يتلاقاو مع الخماسه. ما عرفت فاش كان خدام هذا كاع، قال له خدام الدولة. يا ود القحبه سير تكفت، راه غنقودها على الزامل بوك. وسير قلب شكون هو بيكوش الكفات اللي ولدك الخراي اللي خراك. وسير تكفت، حنا راه كنشريو التليفونات في وقتهم ب2 المليون 3 المليون الكفات المخزنين اللي ولدك. باش نعلم القحبه تمك تدبر على بوليسي 3000 درهم وتجيبوا ليا. شكون هذا ال commissaire؟ واش ال commissaire اللي دار معاك l'affaire؟ ال commissaire ديال dix-septième ديال جامع السنة. وسير للحمار اللي ولدك، وسير الله ينعل الحمار اللي ولدك، يدركت المعامل قدك يا ولدي. احمق هذا الدراري، اقسم بالله الا مجنون. ما فهمناش القصة ديالو، ما عرفتش كيقول، كيدخل وكيخرج بزاف في الهضره، شي مرات كيهضر مزيان، شي مرات كيخراها، ما تفهم والو. كيفاش المخابرات ديال زبي كتحضر ليا التليفون؟ كما كتلاحظوا معايا الكاميرا هنايا abstraite، غابره، ماشي الكاميرا، ال pile. ال pile ملي كيغبر ال pile automatiquement يعني الكاميرا ماكتيفي، الكاميرا devant. قال لك المخابرات شدوا ليه التليفون، حاضين له التليفون. قال لك فاش كتكون ال pile طافية يعني الكاميرا شاعله، دابا كيحضيوه بكاميرا، فهمتيني؟ ما عرفتش اخويا اش غيحضيو فيك المخابرات. شكون انت يا جوني ديب ولا شكون انت باش يتبعوك المخابرات؟ شنو عندك؟ كاميرا arrière، هذا اكبر دليل. و la seule connectivité اللي عندي انا هنا هي Orange 4G، يعني انا دابا مكونيكتي ب 4 G، والمخابرات à travers Orange كيجسوا عليا par caméra وكيجسوا على التليفون، يعني عندهم accès. ها هما الشي، ها هما تلقوها، الشي ما حطيتش يدي لا والو، انت كتشوف كلشي على عيني. وما تلقوها شتي. ايوا مزيان مزيان اخويا، ربي يعفو، ربي يعفو اخويا الدراري. المهم هاد الدراري ما عرفت مالو في عقلو، ما عرفتوش واش راه مزيان ولا طار له الفريخ ولا ما يوسف عرفت. ما عمري قلت ليه ماشي دابا ماشي. المهم اللي بغى ال compte ديالو، ال compte ديال هاد الدراري ميد باكي كوش، ميد باكي كوش، راه قالك عنده اليوتيوب باكي كوش réaction، كيدير كيرياكتي. ندخلو عليه نشوفو علاش كيرياكتي. هاي يوتيوب خرا باكي كوش موروكو، يوتيوب خرا باكي كوش موروكو. دابا هو كينتقد المغرب وداير باكي كوش موروكو، فهمت ال logique؟ كيعطيه سليات. ما عرفتش واش بغى شي لجوء سياسي، ما عرفت شنو بغى هذا، اقسم بالله. المهم هي الصفحة ديال الدراري اللي بغى يشوف هاد الدري اش كيدير هنايا، حيت بنادم كتكون فيه ديك الفضوليه كيبغي يعرف، فهمتيني؟ انا براسي فاش شفت الفيديو شفتو عند واحد الدري اللي ماشي قناة ديالو، كان فيا ديك الفضول باش نشوف الفيديوهات اللي كيطلع وكذا. يا دابا فكرت فيكم الا جاكم شي فضول ولا هو الحمق ديالنا، القرع ديالنا. المهم تهلاو الدراري حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. Peace.